السلام عليكم الحبيبات ديالي خواتاتي وخوتي وكل متتبعي قناه هوة صفاء فين ما كنتم. نتمنىكم كاملين تكونوا مزيانين. اليوم ان شاء الله بغيتكم تشاركوا لي العشاء ديالي. درت لكم واحد الوجبه سهله لذيذه صحيه ومكونات يعني ان شاء الله تكون بسيطه عليكم. نتمنى تنال الاعجاب ديالكم وتجربوها بهذه الطريقه هذه. اول حاجه خديت خضر، اكيد الاطفال ديالنا ما كيبغوش الخضر، ولكن الا درناهم بهذه الطريقه غادي ياكلوهم وغادي يعجبوهم وما غاديش يعباو بهم نهائيا. هنا خديت 4 ديال الحبات نتاع البطاطا، 2 حبات نتاع الجزر، وحبه ديال الكورجيت او ديال الكابويا الخضراء، كل واحد كيفاش كيسميها. خديتهم قشرتهم ودرتهم يتسلقوا في الماء والملح. اللي بغى يسلقهم يسلقهم، اللي بغى يفورهم كما حب الخاطر. ملي سلقتهم حيدتهم صفيتهم حتى بردوا شويه. خديت الحكاكه هذه الغليظه وبديت كنربيهم بهذه الطريقه هذه، نحكوهم كاملين بهذا الشكل. ملي حكيتهم غادي نضيف لهم شويه ديال الابزار او الفلفل الاسود، الملحه راه حنا ملحينهم، وضفت لهم 3 حبات ديال البيض، وغادي نستعمل انا بودره ديال الثوم وبودره البصل الا كانوا متوفرين. ما كانوش متوفرين تستعملوا غير الملح وفلفل اسود. غادي ندير صافي غادي ندمج هاد المكونات غير بواحد الفرشيطه. ما بغيتش هذيك الخضر كاع نربزها يعني ما تبقاش باينه، بغيت كل حاجه تكون عطيه اللون ديالها. خلطتهم واحد التخليطه ونحيدوهم على جانب. ناخذ واحد المقلاة البنات، درت فيها بصله كبيره شلطتها هكا شرائح كيما راكم تشوفوا طويله. درت معاها واحد 2 معالق نتاع زيت الزيتون وخليتها كدبال بهذه الطريقه هذه. نملحوها كذلك، شويه ديال الملحه، شويه ديال الفلفل الاسود او الابزار، ونضيف عليها. انا استعملت هنا صدر ديال الدجاج، حيدته من الدجاجه الصدر ديالها، قطعته هكا شرائح طويله. تعوضوها بلادان، تعوضوها بكفته اللي كان عندكم في الدار. خديتها وخليتها كيتقلى، هذاك الصدر ديال الدجاج كيتقلى مع البصله. كما نعرفوا صدر تاع الدجاج ما كياخذش وقت في الطياب. غادي نضيف لهم واحد المعلقه نتاع طوماط كونسيرفي، اللي كتبغي داك لوغو ديال الحموضيه شويه، غير معلقه صغيره. شويه نتاع الخرقوم تقريبا واحد نص معلقه صغيره، وشويه نتاع البودره ديال الثوم والبصل. ما كانش عندكم ديروا واحد الرويس نتاع الثومه وحكوه. غادي نخلي هاد الدجاج كيطيب مع دوك المكونات اللي درنا، نطفيو عليه وكل شيء راه عندنا واجد. هاد الاكله تقدروا تصاوبوها في مقله على النار، شي مقله ما تكونش تلصق، ولا ديروها في صينيه نتاع الفران كما انا درتها. خديت صينيه نتاع الفران دهنتها بالزبده ولا زيت اللي كان عندكم، درت نصف كميه الخضر وزعتها بهذه الطريقه هذه في الصينيه. كما شفتوا مازال الخضر باقي الالوان ديالها باينه. من بعد خديت هذاك الدجاج والبصله وفرشته كذلك بطريقه متساويه على هذوك الخضر هذوك بهذه الطريقه هذه. وخديت هذاك اللي تبقى لي ديال الخضر غادي نغطي بهم هاد الدجاج هذا، تكون على شكل ان سوربريز. وعطيت لكم عده وصفات سريعه هكا للعشاء تنفعكم البنات. عطيتكم افكار كثيره، ان شاء الله تدخلوا لقناتي واللي ما شافتش تشوف الافكار السابقه. غادي نوزع كامل هاد الخضر هكا حتى كنغطي كامل الدجاج. كان عندكم فروماج ديروا فروماج، انا ما راهش عندي في الدار ما غاديش نديرو. غادي نخليها هكا ندخلها الفران 10 دقائق حتى 15 دقيقه. داك البيض يشد في روحه، ياخذ لنا لوين زويون، كلشي كيحمر. وها هي الصينيه ديالنا واجده كما شفتوا بلا فرماج، حمارت يعني بلا ما تزيدوا تكلفوا ريسانكم، غير هكا كتكفي وكتشهي. صافي خرجتها كما تشوفوا هائله صحيه 100%. غتقطعوها كما حب الخاطر. انا غادي نقطعها على شكل مثلثات شاده في روحها مزيان صافي وتقدموها. الا بغيتو ديروها في العشاء هكا بوحدها كديروها راه كتشبع. درتوها في الغداء تقدروا تزيدوا معها ان سوب ولا ان سالاد ولا اللي كيما درتو. كل وحده راه عارفه يعني طريقتها اللي متبعاها في المنزل ديالها او البروغرام اللي متبعاه. وهذه هي من الداخل هائله بكل معنى الكلمه، صحيه والمذاق ديالها بنين. نتمنى تنال الاعجاب ديالكم هذه الفكره وتجربوها بطريقتي انا. وإلا عجبتكم ما تنساوش تبارطاجيو شويه الفيديوهات ديالي باش الفائده تاعهم. كذلك ما تبخلوش عليا بلي لايك ديالكم، تعاليقكم الرائعه. وكذلك اللي جديده في القناه كنرحب بها ونقولها ما تنسايش تابوناي وتفعلي الجرس الصغير باش توصلي بكل جديد الوصفات. خليتكم على خير ونتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله، ودائما مع هوة صفاء. الى اللقاء.